معكم ثاني في فيديو جديد ان شاء الله في المنطقة ديال قلعه مكونة، اللي البلاصة اللي سميتها إغيل المدن. هذا فيديو ثاني غنديرو في هذه المنطقة ديال قلعه مكونة. اليوم جيت لواحد المنطقة اخرى، كما كتشوفوا تبارك الله المجاري كلشي كاين. غنبين لكم هذا إغيل المكون اش فيه. تبعوا الفيديو حتى الاخر راه غيعجبكم. وكنتمنى حد سعيد الجميع اللي عنده شي عطله يجي لهذه البلاصه، راه غيعجبو. راه جميع الثمار كاينين هنا، جميع الاشجار المثمرة كاينين هنا وغتشوفوا بعينكم. خليكم مع الفيديو. هذا الفيديو الثاني غنديرو في هذه المنطقة ديال قلعه مكونة، وباقي فيديوهات ان شاء الله في مناطق اخرين. ما تنساوش like في القناة ودعمونا بال abonner. اللي ما تابوناش في القناة تابونا، وراه غتشوفوا جيد وغتشوفوا شي حاجة اللي زوينة خيالية في هذه المنطقه، وحد موفق للجميع. كما قلت لكم، ها واحد الغريس ديال البطاطا. شتي هذا كله بطاطا، هذا بطاطا كله. انا دابا دايرين بطاطا في هذه البلاصه، راه هي شتيها كاملة هذه بطاطا. زرعوه هنا كاملة بطاطا. هذه غير حاجة اللي باينة يلا دارت، هذه بطاطا، وكاين مازال بزاف ديال الثمار. ويلا معنا الفيديو، يلا معنا. كما قلت لكم، دابا غنجيو ل اسنكار اللي هي الكبال، الذرة الكبال. دابا هادو الكبال قلو كما كيقولوا لهم في هذه المنطقة قلو اسن، حنا كنقولوا اسنكار بالسوسيه. المهم الكبال كما كتشوفوا، الكبال هنا تبارك الله. الكبال خيرات ديال الله هنا في هذه البلاصه. كما قلت لكم راه حاجة حتى المتنفس، حتى الجو، حتى الهواء تبارك الله راه كترتاح. كما كتشوفوا هنا قلو اللي هي الذرة. شوف هنا زيد، كما كتشوفوها تبارك الله خيرات. المهم تبعوا الفيديو معنا حتى الاخر. كما قلت لكم هنا شجرة التفاح تبارك الله، كما كتشوفوا التفاح هنا، ها تبارك الله ما شاء الله الخيرات. هذا كامل كاملو دور هنا كاملو تفاح، كلشي. هاد الناس دايرين تفاح هنا، كلشي تفاح كما كتشوفوا. التفاح بقى ليها شوية وغيطيب. المهم جميع الثمار راه كاينين هنا، كلشي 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 الحمد لله كلشي كاين هنا. بالنسبة للكركاع غنصور لكم ديال الكركاع حتى هي، غنمشيو لها نصوروها. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخير وما تنساوش ال like. هنا شجرات الكركاع، هذه هي الشجرة ديال الكركاع، ها هي، ها تبارك الله شتيها كاملة قداش الفوق الكركاع، شجرة الكركاع. هذه شجرة الخوخ، الخوخ كيفاش كيكون، ها الشجرة ديالو قداش كتولي. المهم الكركاع والخوخ والدولمي بيناتهم. المهم هنا كنبين لكم جميع الثمار اللي كاينين في هذه المنطقة، وخليكم مع الفيديو. الشجرة اللي مهمة وعزيزه عليا شجرة اللوز، شجرة اللوز، اللوز ها كما كتشوفوا اللوز، ها اللوز ها كنهرسوها بسناني تبارك الله، قولوا تبارك الله. ها شجرة اللوز، خليكم مع الفيديو. دخلوا دخلوا شوفوا، دخلوا دخلوا، تبعوني تبعوني. هاد ال vlog ديال اليوم غنختتموه بالفيديو ديال شجرة التفاح اللي بالكثرة كاين هنا. كيف كتشوفوا هنا كامل تفاح، هذا كامل تفاح، كلشي هنا تفاح. هادشي اللي كتشوفوا كامل كله تقريبا هو هنا. كامل تفاح كما كتشوفوا هنا. شوف ها كمال لله. كامل تفاح. ومن هاد المبارك كنقول لكم التحية، اللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش like، abonner في القناة، وانا متاكد هذا الفيديو كلشي غيعجبو. وحد موفق للجميع اللي عنده وقت يجي هنا قلعه مكونة 32 كيلومتر يغيلوا المدن. بارك الله عليكم.